بصوا دي صينيه يا بنات، بصوا حطينا فيها معلقه سمنه، حطينا فيها ايه؟ معلقه سمنه واحده. تمام. وده الجلاش، المفروض انا ما اسيبوش كده عشان ايه؟ ما ينشفش، بس عشان اشتغل عليه. تمام. وهناخد ورقه ورقه. بصوا هناخد ورقه ورقه اهي زي كده. تمام. واعملها كده كاني بقى ايه؟ بكرمش ورق الكراسه. تمام. واحده تانية زيها. برضه اهي بصوا كاني بكرمش ورق الكراسه كل ده لغايه ما اعمل كل الصينيه بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. خلاص. بعد كده بعد الكرمشه دي والفعكشه اللي انا بعملها دي هحطها فين؟ هحطها جوه الفرن. بس بعد ما اخلص كده هحط عليها برضو معلقه سمنه تانية. كان ممكن نحطها مقطعه عادي باي طريقه، يعني على حسب مزاجك انت عايز تعملي ايه، تفنني ازاي. تعمليها كده ماشي، تاخدوها رول وتقطعوها ماشي براحتكم يعني، في النهايه تطلع ميه كده كده هتطلع ميه. خلاص. فكة على النفس يا بنات. اهو ونفس ست الكل بقى معانا. اهو. ماما قالت عايزه اقوم اعمل لهم حاجه حلوه، هعمل ام علي باسهل طريقه، دي اسهل طريقه. اللي بنات الحلوين اللي لسه ايه بادئين حياتهم، او العروسه، اي عروسه لسه متجوزه ونفسها يعني تاكل اي حاجه حلوه، واي محل حلويات بعيد عنها، فممكن لو عندها لفه جلاش. واكيد اي عروسه هتكون بيتها متجهز من كل حاجه حتى الاكل. تمام. اهو. على فكره مش لازم تعملوا اللفه كلها على قدكم يعني. اهو بصوا بنات اهو. اهو احنا هنعمل على قدنا عموما يعني. اهو. فاضل واحده. لا مش عارفه. بصوا اهو. ايه رايكم؟ سهله مش صعبه. بصوا اهي.